السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، تلاميذ سنة أولى ثانوي، اليوم رانا في الصفحة 163، وهذه الصفحة 163 هي عبارة عن كيفاش يقولوا تحصيل حاصل للوحدة تاعنا اللي هي back to nature، ولا كيما نقولوا حنايا رانا رايحين نشوفوا اسكو فهمنا هذا الوحدة ولا لا. نبداو بالتمرين الأول على بركة الله. قال لك fill in the gaps، املأ الفراغات ب however اللي تعنينا ومع ذلك، اللي موراها but وتعنينا لكن، though على أي حال، consequently بناء على، in addition بالإضافة إلى. أوكي، وعندنا التالية because of لسبب. أوكي، in order to get coherent paragraph للحصول على فقرة ذات معنى. أوكي، يلا عندنا هنايا there are reserves of oil، هناك كيفاش يقولوا reserves، محميات تاع البترول والغاز and coal not yet discovered، مازالت لحد الآن ما اكتشفوهاش، الفحم والغاز والبترول. أوكي، هنايا الكلمة الأولى نقولوا على أي حال، وراهي كلمة على أي حال اللي هي though. أوكي، ومن بعد سوي الكلمة هنا نقولوا though yet discovered future generations will probably not exploit them. قال لك لي جينيراسيون اللي راهم جايين من المحتمل باللي ما راهمش رايحين يستغلوهم. This is the increasing هذا the increasing هو الزيادة فيما يخص concern about pollution، هذا يعني راح يدير لنا الزيادة فيما يسمى بالتلوث. هنايا نقولوا this is because of، وهذا بسبب the increasing concern about pollution، وهذا كما يقول لك اللي هو بسببه تزايد البولوشن. One alternative is to use nuclear power، قال لك واحدة من البدائل وهو استعمال الطاقة النووية. بعدين رقم 3 لكن people are worried about safety and waste disposal. أوكي، روحوا رقم 3 many of them are already think. In addition بالإضافة إلى ذلك، الكثير من الناس thinking that nuclear power won't be a good solution for solving the problem of energy in the future. وقال لك الكثير منهم يخموا باللي هذا النووي ماشي حل للبروبلم تاع الطاقة في المستقبل. There remains the possibility of developing renewable resources. قال لك هذا ممكن راح يخلي من تطور renewable energy ولا الطاقة المتجددة. أوكي، however ومع ذلك this won't be possible if oil price don't remain high. قال لك ومع ذلك هذا ما راحش يكون ممكن إذا أسعار البترول زادت. ومن بعد efficiently، قبل efficiently بقات لنا كلمة واحدة اللي هي consequently، نتيجة لذلك renewable energy will require a change in the way we produce and use energy. اوكي، كان هذا هو الحل تاع تمرين رقم 3. روحوا مباشرة تمرين رقم 4 بعد نشوفوهم كامل مكتوبين. اوكي، هنا واش قال لك 4 fill in the blanks in the paragraph below with articles a the or zero article. قال لك عمرنا هذه الفراغات اللي راهم هنايا بأداة التنكير ولا أداة التعريف the اللي هي ال، ولا خليها فارغة zero article. اوكي، يلا نبداو. الجملة الأولى secondly
farmers and industrials. هنا industrialists. هنا مادام قال لك هنا شوف قال لك شيء زائد شيء هذه farmers الفلاحين والصناعين كما نقولوا. هنا مادام قال لك كاين زوج حوايج كيف اذا كانت لازم يجوا في زوج معرفين يجوا في زوج منكرين. هنا قبل industrialists ما كان والو صافي، قبل farmers خليها فارغه زيرو article. farmers and industrialists in خليها فارغه developing countries. in developing countries like Brazil are cutting down large sections. رقم 3 خليها فارغة. of Amazon forest. of the Amazon forest. okay of the Amazon forest. دير the هنايا. These farmers and industrialists destroy thousands of plants which could absorb the carbon dioxide that comes from automobiles and industries. okay هنا دير في الآخر تاعنا دير the. هنا thirdly ثالثا Baltic Sea. the Baltic Sea. ومن بعد the North Sea. مادام درنا the نديرو the ونزيدو نديرو and the Mediterranean are polluted with chemicals and human sewage. okay ومن بعد ocean surface are هنا خليها فارغة 9 خليها فارغة ما دير والو. ocean surfaces are polluted with 10 خليها فارغة oil slicks and 11 خليها فارغة and rubbish. اوكي نروحوا ل 12. fourthly رابعا خلوها فارغة soil erosion in one nation can cause floods in another. water خليها فارغة 13. water misses in one nation can cause هنا a shortage in another. this problem is near a crisis in the Middle East. متفاهمين؟ يلا نروح نشوفوا الآن الحل الكتابي للتمرين رقم 4 والتمرين رقم 3 ونجو نكملوا رقم 5 ورقم 6. حل التمرين رقم 3 هو الرقم الأول الفارغ الأول نعمره بذو ومن بعد because of ومن بعد but ومن بعد in addition ومن بعد however والثالثة consequently. اوكي التمرين رقم 4 الحل تاعو راح يكون like this. 1 خليها فارغة 2 خليها فارغة 3 خليها فارغة 4 the 5 the 6 the 7 the 8 the 9 خليها فارغة 10 خليها فارغة 11 خليها فارغة 12 خليها فارغة 13 خليها فارغة 14 15 والفارغ الثاني اللي فيها هو the. يلا الآن نروحوا للتمرين رقم 5. التمرين رقم 5 يقول لك why لماذا does the author لماذا الكاتب use the items in bold type لماذا استعمل كلمات يعني بالستيلو الحامق كما نقولوا حنايا in paragraph 5 6 and 7 above. نروحوا نشوفوا هذا paragraph 7 وهذا paragraph 6 وهذا paragraph 5. اوكي وراهم الكلمات اللي كتبهم in bold اكتب لنا هذه secondly thirdly fourthly ولا كاين كلمات مكتوبين in bold واحد اخرين ما على باليش. المهم قال لك هذو النقاط secondly thirdly fourthly علاه كتبهم لنا بهذا اللون الحامق كاينه يعني سر في ذلك. يلا نروحوا نشوفوا الإجابة. الإجابة هي he is using them to enumerate aids to give arguments. هنا قال لك باش يدير نقطة على هذا يعني باش يخلي القارئ يلاحظ هذا الأفكار ويمد arguments. اوكي ويمد حجج على ذلك. روحوا للتمرين الموالي. رقم 6 يقول لك punctuation marks علامات الوقف and capital letters والحروف الكبيرة كما نقولوا احنا
are missing in the paragraph below. قال لك راهي غير موجودة في الباراجراف تاعنا هذا. قال لك add them أضيفهم in order to get a meaningful paragraph. قال لك حطهم لنا باش تعطينا باراجراف ذات معنى. اوكي يلا احنا باش ما نضيعوش الوقت نروحوا نشوفوا هنا راهم دايرين فيه والو. نروحوا نشوفوا وين حطينا النقطة والفاصلة والماجيسكول ونشوفوا الحل مباشرة. الاجابات تاعنا ما كتبناش كامل الفقره بصح كتبنا غير الكلمات اللي فيهم النقطه والفاصله وكما يقولوا الكابيتال لتر. اوكي عطانا كلمه almost في بدايه الفقره ومن بعد قال لك من بدايه من almost حتى decades. هنا حطنا almost الاي كابيتال لتر و decades كتبها لنا درنا موراها نقطة. اوكي ومن بعد مور تحوس عليهم في النص. اوكي decades more decades الاول حرف كتب له capital letter these. ومن بعد كمل تقرا حتى وين تلقى كلمة sites حط موراها نقطة. اوكي ومن بعد more sites مباشرة الكلمة الحرف الاول تاع there ديروا capital letter. ومن بعد قرا ما كان والو aboard مور كلمة aboard حط نقطة. اوكي ومن بعد مور النقطة هذه حط capital letter nations. ومن بعد بقى تقرا وين تصيب رابش حط نقطة. اوكي ومن بعد مور هذيك النقطة كاين the. اوكي ومن بعد the problem. ومن بعد قعدت تقرا عندنا trash كلمة trash دير فاصلة. ومن بعد قرا batteries دير فاصلة. ومن بعد قرا ومن بعد poisonous دير نقطة. مر النقطة هذيك دير الاس تاع some capital letter. ومن بعد قرا accepted دير فاصلة. ومن بعد for بقى for وكمل تقرا dollars دير فاصلة. ومن بعد تقرا countries دير نقطة وكمل. اوكي كان هذا هو الحل تاع التمرين رقم 6 الصفحة 163. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في الصفحة 164 وهي تكون اخر مراجعة للوحدة تاعنا اللي هي back to nature.